عينك. تروح ولا نجيك؟ بركات. اروح. حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك. صرفك في زوج. خفنا ما حبيتش تحشم، شهدنا ما حبيتش تحشم. سمعت. قلت له ها واش نضرب جدك الشاب وانت قاعد تلبس معاه. يا سيدي يا سيدي، يا لا لا ربيحة، يا لا لا خيرة، يا اخي طفلة راهي مرضت ومرضت بالأربعة وضربوا هذوك الناس. يا سيدي ما تسلكوهاش ولا واش؟ اه لازمكم تسلكوها، وانا راني ندير لكم ان شاء الله، ندير لكم عتروس كحل قصعة انت عايش حارة بالفرماس، نجيبها لكم ما فيها شك. سمعت نجيبها لكم. دق مدق الروس البق الخامسين بوسكسيق هد الذيب على الرعيان جاب الكرسة والمصران الحينجي والبينجي طيبت العسلية في الزيت والقروي حب القراع ويتفرقع وذا يحب وذا يرفع حيلين بلين حمامة صفر غرفر كرامة واحد حيد وثلث بيد ودارا ودرا إنما مع قرقش 10. يا راجل يا سيدي وشني هذا؟ واش دير طبيبة هنا؟ واش نديروا بها؟ تعمل الشيء اللي ما قدروش يعملوه الناس مثلك. شنو هذا درك؟ هذاك يعني دوك صداعات ولا كيفاه؟ دايما في القايله لاحقني هكذا. ديك النهار جاوني للدار ليه طبطبوا عليا دوك جاي لنتا. ما ديروناش خربوز نزل الناس عيب. خلينا سيدي عندنا واس نتاعنا، عندنا قزانين وعندنا مرابطين وعندنا البنادر وعندنا الحنة وعندنا الخيوط وعندنا نضربوا الخفيف والحنه. لا ندير طبيبه انا بس خربيه انا. نخلي ديك معاك تداوي روحك عند ديك المراة سمعتي؟ يجيها مليح وتروح تلتها بروحها. تلتها بدارها. واش فراها فيا هذه؟ دايرين لي عرس كل يوم عرس في الزنق. لاحقيني ساعة شامبي ساعة 20. ما دام الدعوة تكون هزوا يديكم يا جماعة، هزوا يديكم نسمع. روحي يا طبيبة كما قهرتنا الله يقهرك. آمين. الله يهون ناسها. آمين. الله يريب ساسها. آمين. الله يقلب قنطاسها. آمين. ان شاء الله نوض الحب في راسها. آمين. وان شاء الله تولي طلبه في الزنق والذر اللي حقينها بالعجر. آمين. الله يربطها على الضنايا والزواج ان شاء الله رول. مشيت تلعب على روحك. كنت تكيل في الحيط. وعلاش كنت تكيل في الحيط؟ ديك اش قلت لك؟ اليوم ما نخرجش، نحب نعرف واش كاين وفهمني وفهم روحك. ربي سيدي شنو هاد البيض تاع الياهورت والبيض والكامومبير وكوتليت لانزاش وليموناد دايرين لي زرده هنا، وهذيك الحية المكربعه في كاغط وشنهي؟ ما على باليش. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله. porte malheur. الخير. خيرين. طيب نقول لك اذا عندكم قش قديم ولا سوارد ولا ماذا بيك؟ والله ما تحشم. راجل كبير كيما انت يدير في الكرنفال. درتيك. تزيد الدور هنا، النار مشعله في رجليك. ولا شوف انا راني نعينك نقلعهم لك، انا نجبدهم لك. تروح ولا نجيك؟ نجيك. اروح. نقول نصرفك في زوج كبار بالك. سمعت؟ لكن ما جيتش راجل كبير نقول لك كلمة قد راسك. درك ال service نتاعك درك تسفيت. خليني نخرج البندير في راكب. لا لا دوك حنا ندعي عليه دعوه مش مليحة. صايي كسر له لغبه. ما كسرش لغبه، هز يديك. روح سيدي كما هونا الله يهون الناس. امين. قول ولا والله اليوم نحرقك كيما راك. حي خليني. روح سيدي كما هونا الله يهون الناس. امين. الله يريب ساسو. امين. الله يقلب قنطاسو. امين. ان شاء الله يمرض النض الحب في راسو. امين. ربي يربطو على الضنايا والزواج. امين. يا سيدي ان شاء الله وين نروح مقلوق عليه. امين. باقينا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. كيف نروح للديسكوتيك؟ تروح للديسكوتيك نظري تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلينا على الوالدين ماليك، دخلي دخلي وجو الشر تبعوا فيا كي الجراد مشتاقين كروسه بقى. ها يا سيدي لا كروسه لا دراري لا جد مانيكم راحت كل سيزي. دير تبهدايل الجيران دير. tu te rends pas compte انتي mais fortune كبيرة راهي في اللعب 6 ملايين هاي راحت ضاعت. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل والله باه تديها رسمي من عندي. غلطي في جدي انا يا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت. هاو بتاتر حتى لا صديبه الذراري بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر. يا ربي لو كان غير يرجعوا ولادي. بحر بحر على الطوموبيل، بحر عليها. طوموبيل طوموبيل بحر عليها. طوموبيل طوموبيل طوموبيل، اشري الكروسه، هاي الكروسه. واش كاين؟ جا الماء ولا واش؟ نمت اللي سرقوا لنا طوموبيل. نوض روح شوف، نوض. وهذا الطوموبيل دارت لك cauchemar ولا واش؟ تخلعي فيا على 5 تاع الصباح. مانيش عارفه لا نمت ولا لا. لا سمعت حس الطوموبيل. انت شكون اللي ديك ذاك القوطي ذاك؟ شبيك؟ ايه روح شوف، روح. سمي سمي من الشيطان ولدي، سمي. هذيك راه غير قواص عندك، l'angoisse برك عندك. إيه. يجي محضر ذاك ال poison على l'estomac سكنتيها. بعد ذلك يدير حويطه كبيرة على ال gros intestin، هذا gros intestin مصال الكبير، دير l'inflammation الحريق. ويجي محضر وين يبرك الهم؟ هاي يبرك ما بين الكلا والكبده، واذا برك ما بين الكلا والكبده تمرض الكبده تتنفخ، واذا تنفخت الكبده واش يوقع؟ يوقع لي كثير، واللي كثير وشنو هي؟ ال jaunisse، وال jaunisse شنو هي؟ الصفاي راسي. يا فاقوا. شكون اللي قال فاقوا هذا؟ فاقوا بيك على والديك خماج واه. شنو اللي فاق راه يدور في الصو؟ شوف. يا ديوان الصالحين، يا ديوان الصالحين على ربي والوالدين. لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرشفه، يا ربي بنا والطف وسلك هذا الحاصلين. لا عندي دخان شعره ولا خر يتكيف في بعره، والسيجاره عليه السهرة قالوا احنا خاطيين. واحد نص خبزه شاتيها والاخر للكلبه يرميها، والضربه ربي يعطيها لهذا الناس الفالسين. رحنا la mairie شفناها ورانا حرنا في يماها، مول القشع يطحمها ساعة وحنا واقفين. شوفي خالتي نفهمك، بنك هذا راهو موش تاع سبيطار الاول. ثانيا عنده واحد الحية الله ينجينا ان شاء الله يقولوا لها ال paranoïaque. ثالثا il faut تديه لولاد خيره يقطعوا له، عندك peut-être يديروا له زوج حبات تاع قمح في خيط ويعلقوا لهم هنا في ودنه. وشنو هادو ولاد خيره يديروا له القمح يعلقوا له في ودنه، يعلقوك بحبيله ان شاء الله. لكن انت تضربي خرطه وتضربي خط الرمل، انا ما تضربيش وتشوفي واش به. يخليك ضحك يا وتش الموفيصه. يا العزيز يا والله غاي يكذب ويخرط ويزيد ونعرفه مليح. انا نكذب انا يا وجه القط؟ اسمع شوف اكبر حدك، انا اللي كذبني مازال مازال وراني نزل ونتفاهم معاك. انت تخوفني انت، داك النهار نكرفص لك ايامك وكلتها ولا نخليك ولا لا لا نحلك وذنيك. انايا انا مانيش معاك يا لا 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 انا برا راني معاك انت. كيف هذا قبيل تقول باللي عندي 3 رصاصات في الكتف و réformé 75% وذوك راك بالطوموبيل رافده على كتافك هي وال porte-bagages الكل. يا خويا كلوا فينا يا خويا، وانت اش مدخلك؟ il faut pas تكذب. رسلوا contrôle عليا انا، راك تخلصني من جيبك يا والله ونوض نمرضك. انت تمرضني انت. شوف انا نضربك، شوف نريفورميك 100%. يا دعوة شر يا ودي عفني يا رب الله وشنا تبيع عفني نوض نكسرك علامك. شوف اسي انا aussi nerveux وراني مسكون مركوب. يا راني اكثر منك يا ودي عفنا، روح عفني خلك. شوف ام طبيقه. شوف لي راك راجل يا اخي، تخرج معايا راس راس لهيه. اصل محمد راه بعدنا لحم ودك. انت كاش نهار نهلكك. لك لا راه بعدنا امشي هيا. والله نعطيك طريحه. شوف مسيسو هنا. رانا في امريكا. عنده الحق بوبريطه المهبول، رانا في لاريزونا في ال territoire Sioux. في عام 1863. ها ال nordiste، ها ال sudiste، ها ال guerre de sécession، ها اللي قال frère. ساديني قاع وما غبري دمي شلي. اك كاينه وصاين سايتا. مساء الخير يا سي. ما كنت قلع عليا قلع في البيض اللي قالوا لنا عليه؟ كاينه وصم كوتون سيتي. انا يسموني المحفوظ. مين تاشي؟ عيساوة. سبحان الله وبحمده، هاي يسموه عيساوة سي. شوف الحاج عيساوة، هولا شيخو كولولو، رانا تبردينا، يلفو توريونا الطريق. يوغان يوساينا كيونين كيونيمو. تعرف ترى يقول قال لكم ما نقدرش نخليكم تفوتوا على خاطر راهم سركلهم بجيرونيمو، وليه قال لك على خاطر بن جيرونيمو هذا ما يتفهمش مع بن شيان، وبن شيان ذول ما يتفاهموش مع بسيو، هذا la guerre سي. احنا ما دخلنا احنا. كاوا كوانا سانجي اوغان يوانا كده. اش قال؟ تعرف ترى يقول قال لك الفون دورو شانجمون، نعطيكم مرتي ريش قراب تعطيوني الحاجة. Take your gun. Take your gun. يا سيدي عبد القادر الجيلاني، اخذني يا جدي ما اخذني وجابك لي اخذني. اخذني يا جدي يماك اخذني. Take your gun. اسمع السي بركات، بركات، حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك، خفنا ما حبيتش تحشم، شهدنا ما حبيتش تحشم، وتوزني ها واش نضرب جدك الشاب وانت قاعد تلبس معاه اللي مشي يقلب اخوالك عليه. يا تسي ولا نجيك يا عيسى راجل. ودوك تخلوني نهضر ولا لا؟ لا.